إذا كنت أول مرة عمال بتتابعني، أنا قناتي مهتمة بالأخبار والعملات الرقمية. صديقي، بهذا الفيديو اليوم رح نحكي عن شيبا إينو باختصار. شباب، هاي أرباحنا من قناة التليجرام. إذا كنت بتفضل صفقات استثمارية مرابحة أكثر من 500%، انضم لي على الرابط اللي بأسفل الفيديو. مهم كتير تترك لي تعليق لتكون أحد الرابحين معي بيوم غد. شباب، بنهاية هذا الفيديو راح أعلن عن الفائز اللي علق بفيديو بيوم أمس. وطبعا شباب، هي الجائزة دخول على القناة المدفوعة شهر مجانا. وهلا شباب، خلونا ننتقل لأخبارنا عن عملة شيبا إينو السريعة. المطور العقاري الأعلى في البحرين يقبل الدفع بعملة البيتكوين وعملة شيبا إينو. شباب، هالعملة هاي راح تصبح عالمية من كتر المدفوعات. أكبر شركات التجارية وأشهر الأماكن أصبحت تقبل بالدفع بعملة الشيبا. رغم هيك شباب، سعر عملة الشيبا جامد. شباب، ما حصل أي pump، ما حصل أي ارتفاع، لكن محافظ على السعر. شباب، أهم شيء ما يصير تفريغ من الحيتان، لأن هالعملة هاي بيمتلكوها حيتان بشكل كتير كبير. شباب، أي تفريغ لحوت من الحيتان ممكن يقذف السعر إلى الأسفل. لكن شباب، حسب الأخبار الإيجابية مع تعافي السوق ممكن نشوف ارتفاع العملة ل0.4030. وهلا شباب، خلونا ننتقل للتعليقات لنشوف الشخص اللي ربح معنا. شباب، هذا هو الشخص اللي ربح معنا بفيديو بيوم امس. بتمنى يتواصل معي ليلتحق بقناة التليجرام. اذا كنت اول مرة عمال بتتابعني، انا قناتي مهتمة بالاخبار والعملات الرقمية. صديقي، لا تنسى تدعمني بالاشتراك وتفعل زر الجرس لحتى يصلك كل جديد.